بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن بما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبل من كتاب ولا تخطه بيمينك إلا الارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم بما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينهم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ومن لا يأتي أنهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيط بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوق من تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي باسطة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا من الصالحات أنهم من الجنات غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ويسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون الله يبسط الرزق لمن يشاء ومن عباده يقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتم من نزل من السماء ماء فأحيا بالأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا إلا وهو ولد وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم فبالباطل يؤمنون بنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء وليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا ليهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين بسم الله الرحمن الرحيم الإسلام غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد عليهم سيغلبون في بدء سنين لله الأمر من قبل ومن بعد يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون أولم يفكروا في أمر ما خلق الله السماوات والأرض ما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروا أكثر منها وأكثر مما أمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة يوم يتفرقون فأما الذين آمنوا من الصالحات فهم في روض يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك بالعذاب محضرون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تذئنون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء ويحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض من أمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من السماوات والأرض كل له قادر هو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده أهون وإليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
ضرب لكم مثلا من آبي أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقكم وفيما رزقناكم أنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفسر الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها ولا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيئا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا ذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بريء من ربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا سوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلمون بما كانوا به يشركون وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم وإذا هم يقنطون ولم يروا أن الله يجزي بكلمة يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآت ذا القربى حقه والمسكين ومن السبيل ذلك خير الذين يريدون وجه الله أولئك مفلحون ما آتينا من ربهم يربون من أموال الناس ولا يربون عند الله وما آتاكم وما آتيتم من زكاة يريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل ذلك من شيء سبحانه وتعالى ما يشركون ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيديهم الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثر مشركين فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون من كفر فعليه كفر ومن عمل صالحا فليحمد يمهدهم بأيدي الذين آمنوا من الصالحين من فضل إنه لا يحب الكافرين ومن آياته ينزل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح وتسير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب بمن يشاء من بعد إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبل لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يرسل الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعد يكفرون فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد الأمي عن ضلالة تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون الله الذي خلق من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير ويوم تقوم الساعة يكتب المجرمون فما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون وكان الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث وهذا يوم البعث ولكنكم قوم لا تعلمون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون كذلك يطبع الله في على كل قلوب الذين لا يعلمون واصبر إن بعد الله يحكم ولا يستخفنك الذين لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب لكم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة يوقنون أولئك هم على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذهم هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليهم آياتنا ولوا مستكبرا كأن لم يسمعها كأنها في أذنيه وقرا فبشروهم بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها بعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله وأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكروا لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذا قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله وإن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالده حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي وبوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم ولا تطعهما وما أصائبهما في الدنيا معروف واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكون في زهرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير
या बुनय्या अक़िमिस सलात वअमुर बिल मारूफ वअन्हा अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाब वअन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर वला तुसाइर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्दि मरहन इन्नल्लाहा ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़ख़ूर वक़्सिद फ़ी मश्यिक वग़ुज़ मिन सौतिक वअन्ज़िर अस्वात मिन सौतिल हमीर अलम तरो अन्न अल्लाह सख़र लकुम मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्दि वतबा अलैकुम नि'महु ज़ाहिरन व बातिनन व मिनन नास मन युजादिलु फ़िल्लाहि बिग़ैरि इल्मिन वला हुदन वला किताबिन मुनीर व इज़ा क़ील इत्तबि'ू मा अनज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबि'ू मा वजदना अलैहि आबाअना वअवलौ कान अश-शैतानु यद'ूहुम इला अज़ाबिस सईर वमन युस्लिम वजहहु इलल्लाहि मुहसिnan फ़क़द इस्तमसक बिल-उर्वतिल वुस्क़ा व इलल्लाहि आक़िबतुल उमूर वमन कफ़र फ़ला यहज़ुनका कुफ़्रुहु इलैना मर्जि'ुहुम फ़युनब्बि'ुहुम बिमा अमिलू इन्नल्लाहा अलीमुन बिज़ातिस सुदूर नुमत्ति'ुहुम क़लीलन थुम्मा नज़्तुर्रुहुम इला अज़ाबिन ग़लीज़ वलइन सअल्तहुम मन ख़लक़ अस्समावाति वल अर्ज़ लयक़ूलन्न अल्लाहु क़ुल अल्हम्दुलिल्लाहि बल अक्सरुहुम ला यअलमून लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व इन्नल्लाहा हुवल ग़नियुल हमीद वलौ अन्न मा फ़िल अर्ज़ि मिन शजरतिन अक़लामुन वल बहरु यमुद्दुहु मिन बअदिही सबअतु अबहुरिन मा नफ़िज़त कलिमातुल्लाहि इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम मा ख़ल्क़ुकुम वला बअथुकुम इल्ला कनफ़्सिन वाहिदतिन इन्नल्लाहा समीउन बसीर अलम तरा अन्नल्लाहा युलिजुल लैला फ़िन-नहारि व युलिजुन नहारा फ़िल-लैलि व सख़्ख़रा अश-शम्सा वल-क़मरा कुल्लुन यजरी इला अजलिन मुसम्मा व अन्नल्लाहा बिमा तअमलून ख़बीर ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وهو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ما تدري نفس ما تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض ما بينهما في أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع فلا تذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يرجع إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم الذي أحسن ما كل شيء خلق وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السماء والأبصار والأفئدة ولما تشكرون وقالوا إذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذا المجرم والناكث رؤوسهم من ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا موقن ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس منهم فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد ما كنتم تعلمون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون يتجافى جنوبهم من المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلما تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كانوا منكم كانوا فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا بالصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا ومأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذين كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من عذاب الذين دون العذاب دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين ثم منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ذلك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يأت لهم كيف أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم في ذلك لآيات فلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج بها زرعا تأكل به منه أنعام وأنفسهم فلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينذرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहन्नबिय्यु इत्तक़िल्लाह वला तुतिल काफ़िरीन वल मुनाफ़िक़ीन इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा वत्तबि मा यूहा इलैका मिन रब्बिका इन्नल्लाह कान बिमा तअमलून ख़बीरा वतवक्कल अलल्लाहि वकफ़ा बिही वकीला मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैनि फ़ी जawfihi वमा जअल अज़वाजकुम अल्लाती तुज़ाहिरून मिनहुन्ना उम्महातिकुम वमा जअल अदिय्याकुम अबनाअकुम ज़ालिकुम क़ौलुकुम बिअफ़वाहिकुम वल्लाहु यक़ूलुल हक़्क़ वयहदी अस्सबीला वद'ूहुम लिआबाइहिम वअक़सितू इन्नल्लाहा फ़इन लम तअलमू आबाअहुम फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीन वमा ज़ालिकुम वलैसा अलैकुम जुनाहुन फ़ीमा अख़्तअतुम बिही वलाकिन मा तअम्मदत क़ुलूबुकुम वल्लाहु कान अल्लाहु गफ़ूरन रहीमा अन्नबिय्यु औला बिलमुअ्मिनीना मिन अनफुसिहिम वअज़वाजुहु उम्महातुहुम व उलुल अरहाम बअदुहुम इला औला बिबअद फ़ी किताबिल्लाहि मिनल मुअ्मिनीना वल मुहाजिरीन इल्ला अन तफ़अलू इला औलियाइकुम मारूफ़न कान ज़ालिका फ़िल किताबि मस्तूरा वइज़ अख़ज़ना मिनन नबिय्यीना मीसाक़हुम मिन नूह व इब्राहीम व मूसा व ईसा इब्न मर्यम वअख़ज़ना मिनहुम मीसाक़न ग़लीज़ा लियसअल अस्सादिक़ीन अन सिदक़िहिम वअद्द लिलकाफ़िरीन अज़ाबन अलीमा या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जाअतकुम जुनूदुन फअरसलना अलैहिम रिहान व जुनूदन लम तरौहा व कान अल्लाहु बिमा तअमलून बसीरा इज़ जाअकुम मिन फ़ौक़िकुम मिन अस्फ़ल मिनकुम व इज़ा ज़ाग़तिल अबसार व बलग़तिल क़ुलूबुल हनाजिर व तज़ुन्नून बिल्लाहि ज़ुन्नून व हुज़ुनून हुनालिका तुब्लियल मुअ्मिनून फ़ज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा व इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ून वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन मा वअदना अल्लाहु व रसूलुहु इल्ला ग़ुरूरा व इज़ क़ालत ताइफ़तुन मिनहुम या अहला यस्रिब ला मुक़ाम लकुम फ़र्जिऊ व ला यस्तअज़िनु फ़रीक़ुन मिनहुम अन्नबिय्य यक़ूलून इन्न बुयूतना औरतुन वमा हिय बिऔरतिन इन युरीदून इल्ला फ़िरारा वलौ दुख़िलत अलैहिम मिन अक़तारिहा सुम्मा सुइलुल फ़ितनता लआतौहा वमा तलब्बसू बिहा इल्ला यसीरा वलक़द कानू अहदुल्लाहि मिन क़ब्लु ला युवल्लून अदबार व कान अहदुल्लाहि मस्ऊला कुल लन यनफ़उहुमुल फ़िरारु इन फ़ररतुम मिनल मौति बल अविल क़त्लि व इज़्ज़न ला तुमत्तऊन इल्ला क़लीला कुल मन ज़ल्लज़ी यअसिमुकुम मिनल्लाहि इन अराद बिकुम सूअन औ अराद बिकुम रहमतन वला यजिदून लहुम मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा क़द यअलमुल्लाहु अल-मुअव्विक़ीन मिनकुम वल-क़ाइलीन लिइख़्वानिहिम हलुम्म इलैना वला यअतूनल बअस इल्ला क़लीलन अशिह्हतन अलैहिम फ़इज़ा जाअल ख़ौफ़ु रअयतहुम यंज़ुरून इलैका तदूरु अ'युनुहुम कल्लज़ी युग़शा इलैहि मिनल मौति फ़इज़ा ज़हबल ख़ौफ़ु सलक़ूकुम बिअल्सिनतिन हिदादतिन अशह्हदन अलल ख़ैरि उलाइका लम यु'मिनू फ़अहबता अल्लाहु अअमालहुम व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा यहसबून अल-अहज़ाब लम यज़हबू व यअतिल अज़ाब लौ यवद्दू लौ अन्नहुम यअतून बिल-अअराब यसअलून अन अंबाइकुम वलौ कानू फ़ीकुम मा क़ातलू इल्ला क़लीला लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसनतुन लिमन कान यर्जुल्लाह वल यawmal आखिर व ज़करल्लाह कसीरा वलम्मा रअल मुअमिनूना अल-अहज़ाब क़ालू हाज़ा वमा वअदना अल्लाहु व रसूलुहु व सदक़ल्लाहु व रसूलुहु व ज़ादहुम इल्ला ईमाना व तस्लीमा मिनल मुअमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहादुल्लाह अलैहि व मिनहुम मन क़दा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िरु वमा बद्दलू तब्दीला लियजज़ियल्लाहु अस्सादिक़ीन बिसिदक़िहिम व युअज़्ज़िबल मुनाफ़िक़ीन इन शाअ यतूब औ यतूब अलैहिम इन्नल्लाहा कान गफ़ूरन रहीमा वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू ख़ैरन वकफ़ल्लाहु अल-मुअ्मिनीना अल-क़िताल व कान अल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा वअंज़ल अल्लज़ीना ज़ाहरू मिन अहलिल किताबि मिन सियासिहिम वग़ज़फ़ फ़ी क़ुलूबिहिम अर्रुअब फ़रीक़न तक़तुलून व तासिरून फ़रीक़ा वअौरथकुम अरदहुम दियारहुम वअम्वालहुम वअरज़an लम ततऊ व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीरा या अय्युहन्नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका इन कुन्तुन तुरिदन अल-हयात अद-दुनिया व ज़ीनतहा फ़तअलैना उमत्तिउकुन्न व उसर्रिहुकुन्न सराहन जमीला वइन कुन्तुन तुरिदन अल्लाह व रसूलहु वद-दारल आखिरत फ़इन्न अल्लाह अअद्द लिल-मुहसिनाति मिनकुन्न अजरन अज़ीमा या निसाअन नबी मन यअति मिनकुन्न बिफ़ाहिशतिन मुबय्यनतिन युज़ाअफ़ लहल अज़ाबु ज़ि'फ़ैन व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा।